السلام عليكم ورحمة الله. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بألف خير بحال دائما. اليوم غنقدم لكم واحد لي كروكيت كيجيو رائعين ولذاذ بزاف وتا هما بمقادير بسيطه. انا ديما معكم البساطه. المهم غنحتاجو لهاد لي كروكيت، غنحتاجو طبعا طحين في العجين، غنحتاجو الملح، بيضه، كاس الحليب، نص كاس الزبده، وواحد الخميره د الحلوى. هذا بالنسبه للعجين. وعاد ندوزو للحشوه. غنبداو بالعجين على بركه الله. غناخدو اناء ونضيفو السوائل، بيضه، مليحه طبعا، ناخدو الفويل، نضيفو الحليب هو الاول لان الزبده شويه سخونه باش ما يطيبش لينا البيض. وناخدو الزبده وخاص بالكم ديك الزبده بحال اللي جمدات شي طريفات صغار ماشي مشكل. غناخدو الطحين شويه بشويه، ساهل وبالنسبه للناس اللي عندهم وليدات كيتغداو في المدرسه واخا كيتكالوا باردين ماشي مشكل، بالعكس هما كيكونوا باردين كيكونوا لذاذين. غناخد واحد الخميره. بالنسبه للخميره ضروري انكم تغربلوها باش تعطي لي في ديالها كاملين، لان الخميره مغربلاش كتبقى مكوره في العجين، كتعطيش المفعول 100%. غنخلط بيدي ما ديروش العجينه تكون قاصحه. هاد لي كروكيت كيتقدموا بزاف الحالات هكا مع الكوتي، مع اتاي، مع بريوات، مع حلوى، عاوتاني مع الشلاضه. دابا نشاركها معكم واحد الشلاضه زوينه كتجي راقيه وزوينه بمكونات بسيطه. عاوتاني بزاف الحاجات وليدات المدرسه. الخيره غادي نكتفي بهذا القدر، نزيد شويه الطحين، صافي تبقى هيدا ماشي جاريه وماشي عاقده باش تجينا عاود يجيونا عاود الكروكيت يجيونا ما يجيوناش قاصحين، يجيونا رطب. صافي نجمعها بهذا الشكل، غنديرها في السلوفان ونرجع لكم باش نشوفوا الحشوه شنو فيها.
وفي الحشوة عندنا البصل، وعندنا قطع الدجاج قطعة رقيقة، عندنا واحد البيضة وربع والعطرية الدجاج هذه اختيارية ماشي ضروري. عندنا الثوم، عندنا الخرقوم، الابزار، كمون، عندنا مليحة، وعندنا ورقة الموسى او ورق الغار. وهنايا شحرنا بصيلة مزيان مع زويته ومليحة، زدنا الدجاج نشحروه مزيان تيشد فراسو كما كتشوفوا معايا الطريقه. من نهاية شحرنا الدجاج غادي نزيدو عليه العطريه، الابزار والخرقوم، شويه الكمون وورق الرند والعطريه ديال الدجاج. بعد ما تشحر لينا الدجاج مزيان ونحاولوا ما نشحروش بزاف عاوتاني سايطه بزاف ينشف، غنزيدو بيضه نبغي نحركو دابا غادي نطفيو، متخليوش ديك البيضه تنشف بزاف، غير نضيفوها نحركو نطفيو. غادي نرجع لكم نوريكم الطريقه باش نخدموا الكروكيط. وهنايا بعد ما بردت لينا الحشوه والعجينه ديالنا ارتاحت بهذا الشكل، غناخذوا الفرماج والحشوه ديالنا والعجينه وبعد ما درنا الحشوه ديالنا بهذا الشكل قطعناهم على شكل مربعات. غنوريكم نلاقيو هذا الطرف مع هذا بهذا الشكل، وهذا مع هذا على هذا الشكل، وغنهزوها وغنحاولوا نسدوها مزيان باش ما تحناش. من بعد بهذا الشكل هذا بهذا الشكل هذا على شكل خيط الدجاج. بهذا الشكل هذا نبقاو نقادوها وتخرج لينا بهذه الطريقه هذه. غنعاود معكم واحده اخرى. غناخذوا هاد القنيات مع هذا وهذا حتى هو، سدوا هاد الشنيبات وخرجت لي الحشو، وغادي نجمعو بهذه الطريقه سهله جدا.
بهذا الشكل. هذا شكل الخيط ديال الدجاج بهذه الطريقه. وهنايا غادي نحتاجو 2 بيضات ولا شابلور لهاد المرحله هادي. الا كانت عندكم بيضه كبيره ديروا بيضه كبيره حتى تسالي، وزيدوا بيضه اخرى بلا ما تضيعوها حتى نشاط لي منه. غادي نطربوها مزيان بهاد الطريقه هادي على هاد الشكل هذا. وغادي نزيدو عليها واحد قطيره د الخل باش تحيد ديك الزفوره د البيض، شي معلقه هكاك صغيره. وصافي غادي نحركو داك البيض ونبداو العمليه الثانيه. وهنايا كنسخنوا الزيت مزيان، ويكون عندنا الزيت شويه كتير اللي تقدر تغطس فيه ديك كروكيط اولا فخاد الدجاج الكذابه كما كنقولوا ليهم. كاين اللي كيقول لهم فخاد الدجاج الكذابه، كاين اللي كيقول لهم لي كروكيط. حتى كيتغطس كامله في الزيت باش كتقلى مزيان وكتجينا كتجينا رطبه، ما تجيناش معجنه. الا ما درتوش الزيت بزاف ما غتجيكمش هي هذيك. خاص الكروكيطه تكون كتعوم في الزيت. غادي نقصوا عليها العافيه باش تبدا من الداخل ونخليوها كتقلى بهذا الشكل هذا. نبقاو بحال اللي كنهزو بمغرفه الزيت وكنسقيوها من الفوقي باش كيدخل الطياب من فوقي ومن تحت هيدا. قلبوهم وسقيوهم بالزيت بمعلقه بهذا الشكل هذا. وفي القليه الاولى ماشي مشكل كنعملوا كلشي في مره، لان الزيت باقي ما يعني ما عملناش القليه الاولى. بعد القليه الاولى ملي كتجي تعمل الكروكيطه كيراغبي الزيت. الا عملتي كروكيطات كاملين في مره غيفيض لك ديك الزيت، غطلع ديك كشكوشه وغادي يفيض لك الزيت وغتولي بوطه كامله عامره بالزيت من الأحسن. وها هما الكروكيطات ديالنا بالصحه والراحه. هادوك اللي في الطبسيل الطويل هادوك في الفران، وهادو هما اللي قليت اخرين نفس الطريقه نتو طوالين نتو في الفران حتى هما جاو من ألذ ما يكون. وغادي نفتح معكم وحده هذه اللي قليت غزاله كتجي جديده، وغنفتح معكم وحده من هادو اللي طيبت في الفران.
نتمنى تجربوهم وبالصحة والعافية، والى الفيديو المقبل ان شاء الله ما تنساوش الاشتراك واللايك وتعليق.